الزعيطرة، جولة في الزعيطرة. ايوا يدور فيها اليوم بارد عوين ماشي. يدور فيها النحال، يدور فيها النحال، ماهوش حاطين عليك منها بزاف. النحل والزعيطرة، شوف بصراحة يدور فيها، يدور. راك تشوف ماشي النحل. يدور فيها غاية الغاية. ماشي. شغل السنة ماهوش منع عنها. اللي ما يعرفش النوخة، هاي النوخة la grippe، هذه هي النوخة، هذه هي النوخة منورة بكثرة كاع. هاي هذا مرعى جيد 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 جدا في النوخة والزعيطرة. ها السدر، ها السدر غتلقى فيها الريحة. المرعى هذا جد جيد كاع. ها أعداء الطبيعة يقلعوا الزعيطرة. السدرة السدرة دودت، سمعتني الياس؟ هاي ترى على الزعيطرة، هذا العسل تاعها يجي شباب شباب بزاف كاع. النوخة الله يخلف الشقة. كاين هذه مازال ما طلقتش، هذه تطلق، هذه هذه تطلق، هذه تطلق، الاخرى يابس. هذا تاني كيطلق. الله الله.